بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنتعرف مع حضراتكم الفرق ما بين الجريبوك بترسين وجريبوك بترس واحد. إن شاء الله معانا أخونا في الله أحمد عبد اللطيف هيشرح لنا. اتفضل يا باشمهندس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. معانا الجريبوكسين تمام. أبو ترس وأبو ترسين. تمام. أبو ترس واحد الحلة الريشة بتشتغل لوحدها في مرحلة الغسيل. تمام. وما بتلفش الحلة معاها. أما في مرحلة التجفيف السريع طبعا الحلة بتفتح كاملة. تمام. بتفتح كاملة وبتلف لوحديها برضو الحلة كاملة. أيوه. بدون الريشة. أما بالنسبة للأبو ترسين فالحلة بتفتح في مرحلة مع الريشة. تمام. بتشتغل الريشة شمال والتانية بتلف يمين علشان خاطر تزود من الغسيل أو تزود من نظافة الهدوم. تمام. أما في التجفيف السريع فهي بتفتح الحلة برضو بس لوحدها. تمام يا باشمهندس. ممكن لو سمحت يا باشمهندس الجريبوك تورينا بس جزء منه من الداخل لو أمكن. بسم الله. ده معلش يا باشمهندس الجزء نشوف بتاع ديت. بسم الله الرحمن الرحيم اهوت. وده الجزء اللي هو فيه البل. ده الجزء اللي فيه البل. تمام. بتاع الجيربوكس. اما الجزء الثاني اللي هو الكلاتش هو ده. جزاك الله كل خير يا باشمهندس. وربنا ييسر لك. شكرا يا باشمهندس، ربنا يبارك لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.